اهلا وسهلا، تحياتي المتتبعين العزاز الغاليين. ان شاء الله تكونوا كلكم على خير وبخير وفي صحة جيدة وبكل ما كتمنى، ويا ربي اللي في نوايته شي حاجة الله يعطيها ليه. كما كنقول لكم دائما، وكنعتذر على هذا التصوير في الحقيقة حيت راني دابا كنصور راسي. حورية مسكينه مشات، دعواتكم معها الله يسهل عليها امورها يا ربي يسر ليها ويعطيها ما تمنات. ان شاء الله عندها واحد شوية د العطلة وغتعاود ترجع ان شاء الله الى كتاب، عاود تكمل ال formation ديالها. والمهم فيديو جديد ونهار جديد، وان شاء الله عواشركم مبروكه مرة اخرى، والله يتقبل منا ومنكم الصيام ان شاء الله. واللي في نوايتو شي حاجة الله يعطيها له. وديروا اللايكات والتعليقات، وشكرا لكم على السؤال، شكرا لكم الاخوان والاخوات اللي سولتوا علينا. المهم قلت علاش لا ما نشاركش معكم اليوم واحد الحاجة زوينة بزاف بزاف، اللي هي في اطار الاستعدادات ديال رمضان ان شاء الله باذن الله. واللهم بلغنا رمضان لا ما فاقدين ولا مفقودين. شنو نقول لكم، الصراحة توحشتكم بزاف بزاف بزاف. خصني نجلس هكذا عينو، نجلس هكا وندير خصني داكشي د الارنبات وداكشي هكذا. المهم بحال داكشي د الروبورتاجات نبقى ندير هكا وندير هكا وندير. الصراحة توحشتكم وتوحشتكم بزاف المتتبعات ديالي، توحشت اللايفات معكم. كما كتعرفوا فاحنا فاش كنكونوا دايرين ال live بحال كنهضروا عائلة، سبحان الله العظيم، بحال راه حنا يعني كنديو ونجيبوا في الهضرة بحال راه حنايا مجمعين. المهم ماشي مشكل، كانت عندي ظروف. كنشكركم بزاف الناس اللي سولات، وشكرا على دعواتكم، الله يسهل عليكم على الدعوات ديالكم معايا انه ربي يسر لي ان شاء الله في هذا الشيء اللي كندير. و vraiment راني كنت المهم كنت سجلت لكم واحد الفيديو نوريكم فيه شي حوايج، ساعة ما كملتوش. المهم حتى نكملو، كانت عندي ظروف وكانوا عندي التزامات. Voilà هذا هو اللي كاين. المهم وحده كتشدك وحده كتطلقك، الحمد لله والشكر لله على نعمه الصحة هي الاولى. المهم في اطار الاستعدادات لرمضان كنشكر المتتبعه ديالي والمتتبعات ديالي كاملين اللي داروا فيا الثقة واللي عند حسن الظن ديالهم دائما، والحمد لله اللي كيتعاملوا معايا اللهم لك الحمد والشكر، وكيلقاو دائما المعقول الحمد لله. والناس اللي كدير شي حوايج وما كتبقاش تابعاهم وكتنبش عليهم message opo. والناس اللي فاش كتعطي شي حاجة ولا كدير شي حاجة ولا هذا شي حاجة ما كدير حتى شي حاجة، voilà هذا هو اللي كاين. فاليوم بعدا قبل غنتقاسم معكم واحد اللعيبة صوبتها. عطيوني نشوف، ما كنبانش صافي واخا، عطيوني رايكم فيها. ها نتوما بالنسبة للبنات ولا الاخوان ولا الاخوات اللي كيلبسوا الجين وكيلبسوا سميتو، غادي نبغي نتشارك معكم هاد le truc. هاد اللعيبة درناها لبنتي ان شاء الله استعدادات لرمضان، ديك الساعة ان شاء الله تاخذ لها شي سروال باذن الله في هاد. المهم تجينا راهم عندها ولا تاخذ لها شي سريول ولا شي صباط في هاد اللون. المهم دبر راسها شغل هذاك اللي عليا انا وجدنا هادي. مرة اخرى كنشكر حنان، مرة اخرى كنشكر حنان، وكنشكر شوف جنود الخفاء واللي في الكواليس اللي واقفين معنا في هذا الشيء. ها انتم المهم واخا فوق الكيطمه في حقها ما غتبانش. ها انتم هاد اللعيبة راه كتدار هكا، شوفوا راه ال col officier، ها انتم راه كتجي هكا. شوف حيت انا دابا لابسه الكيطمه ما غاتعطيهاش حقها اخوتي، والبرد وما فيا ما يحيد بيني وبينكم. ها انتم وهاد اللعيبة هادي كتحزمي مع من كتلبسيها مع شي بودير، كما عارفين البنات. اختي هي فاش دارتها كجاتها فنه، انا هدرشتها في الحقيقة، هدرشتها مع الكيطمه. المهم هكا شوفوا، عرفتي هاد الثوب وناري شحال ما كنقول لها ازينو باش قالت لي شوفي ماما انت كنتي غتخيطوا، نتوما غتخيطوا ماشي شغلكم. انا تشهيت هاد الثوب vraiment جات زوينة. بحال دابا هادي تقدر تلبس، عندي لكم هكا باش تبان. هادي تقدر تلبس مثلا مع تجين شي tunique من التحت هكذا، كم عارفين البنات دير une tunique مع اللي فيها هاد le beige مثلا، ولا هاد كنظن vert eau، هذا vert eau مع هاد le beige، ودير مع سريول تجي غتجي زوينة مع السفرديله. زنوبه تبارك الله كمامها طوال، انا كيعجبوني الكمام يكونوا هكا هكا، كيعجبوني الكمام يكونوا voilà هكا. شوفوا الكواليس ماشي مشكل، داكشي عاد نشرح لكم. راه هذيك الكواليس راه هما اللي فيهم هاد الكواليس اللي غنتقاسمهم معكم. Voilà المهم الا بغات شي وحده شي حاجة تواصل معايا، تاخذ النمرة من ال profil ديالي، وان شاء الله نكون عند حسن الظن. هادو كيجيو زوينين مع الجينات، وكاينين طوال، كاين اللي بغاهم طوال كيداروا بحال الكيمونو من الفوق. اختي قبلوا على هاد التصوير. المهم نشارك معكم ونخدم على القناة باش ما تنعش، لان vraiment راها سهطات سهطات عاوتاني هاد الايامات. نرضى هادشي وانا معكم. الله يا ربي، الله الله يا ربي على التصوير. الله، هذه هي كيت اللي ما عنده اللي هذا معاه. voilà، هذا هو اللي كاين. اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا ان شاء الله. راه كنصاوب واحد، نشوف تبارك الله، واحد السيدة صديقه ديالي جلابه ليها وهي والام ديالها، تحية ليها من هنا حتى لفرنسا. وواحد السيدة صديقه ديالي ليها وللزوج ديالها والبنيته ديالها، ما شاء الله تبارك الرحمن. وواحد السيدة حتى هي من طرفها هذا حتى هي كتصاوب ان شاء الله يا ربي للزوج ديالها وليها. ومتتبعات ديالي نسابله، تحية نسابله من هذا الموضوع، من هذا المنبر، راهم عارفين راسهم بلا ما نقولهم. ايوا هذا هو اللي كاين. قبل ما نبدا اختي غنبغي ندشن معكم هاد الكريطينه، هاد الكريطينه اختي الشكلاط اللي جاتني هديه، الله يحفظ ليا la tradition Verlaine ولا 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 ولا. المهم غادي نبدا ندشنها معكم، هاد ندير لها الافتتاح قدامكم اختي. شكرا بزاف النيت. شوف داك الشيء اختي، ما بغيتش نقطع في راسكم دابا انا، حيت مولات هاد الهدية عزيزه، غنبغي نحتفظ حتى بهذا يبقى عندي عزيز، حيت مولاتها vraiment عزيزه مقطره من العين. غنحاول ندير لها هكا. ها انت اختي ندشن حقا، كان نجيب المقص ونديرها كندشنها قدامكم هكذا. ندير هذا، نجيب المقص، عاد فين الملعوق، وندشنها قدامكم. في الحق ندير لكم اللعبة ديك الطاق هكذايا، ندشنها قدامكم. صافي ماشي مشكل، حلينا. voilà، هاد اللعبة غنخبعها حتى هي. ضربوا لي البنات، ضربوا لي على الزاز والتاويل. مع من جا طلع هاد واحد مو كبده ولا مو دجاجه، تقول لك راه شوفي اشنو كيجيني. اش كيجيك؟ بانطوفه كتسابقوا عليها، كتقاتلوا عليها ولا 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 ولا. واك واك العادة، ويك ويك. ضربوا لي على l'emballage. اش نقول لكم، الهدايا ديال زمامي راه كي دايرين. ضربوا لي على l'emballage بشاخ يا الخلا. شوف راه ماشي الشكلاط، راه ماشي الشكلاط، راه ماشي الشكلاط، راه الحماق ديال الشكلاط. ويتك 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 ويتك. شوف تبارك الله، عرفتي شا زمامي راه تفشطي عليه، تتفشطي على زمامي راه بوحدك. بسلامتكم عليا ولهلا يحوج شي واحد. شكرا بزاف لحبيبتي العزيزة الغاليه، شكرا على الهدية ديالك، ربي يخليك. شوفي داكشي كي ديال la classe اختي. شوفي ضربوا لي غير على la boîte وعاد ستيك تيك تيلي بوتيك. سير حبيبه حتى نسالي لك واخا. المهم نزيدوا الفيديو ديالنا، نجر هذاك الشيء. هو صراحة كنعتذر حيت انايا مع جيت قبيلة مدروكه وكنتسنى مول transport باش يجي يديها. هاد سميتو غادي نمشيو ان شاء الله باذن الله، غادي نمشيو لمونبولي، غير باش تعرفوا نخبع السمية باش ما يسحبكمش كنكذب. ها هي مونبولي فرانس، ها هي مونبولي فرانس. اجي نحطها هنايا ان شاء الله. المهم هادو يا اختي هذه ما درت لها سكوتش، زقلتها heureusement. شوفوهم البريوات، اما الاخرين درت لهم. ها هو scotch l'emballage اللي كنت درت. هذاك باش قلت لكم هادو راهم، هادو راه كانوا الكواليس هنا من جبتهم من عند السيدة اللي صاوباتهم، وعاد خديت لهم ال sac وصاوبتهم. Voilà، غادي نجيب نتوما شوفوا تبارك الله البريوات، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. ها نتوما عرفتي اش غندير؟ غادي ندور الكاميرا باش يبان لكم تعطيها حقها. وغنشوف في الحقيقة نحل لكم وقيله حتى شي وحده ديال الشباكيه فيها، لان تبارك الله داروا quantité كبيره. ها هي الشباكيه والبريوات وسلو، غنحلهم لكم. المهم ها هما هادو ان شاء الله راه غاديين حتى لفرنسا باذن الله. دوري انت هكا، غنقلب لكم ونكملوا. المهم ها نتوما ضربوا لي تبارك الله على البريوات، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا الصلع عني بالبريوه قداش. ها نتوما شوفوا تبارك الله، راه عاد عندي الاضاءة ضعيفة مبيناش. ها نتوما المهم هادو البريوات ديال اللوز. اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا. والله الا شوف النيه، والله الا النية غلبات هذه. سحابني درت لها السكوتش وهو راه vraiment scotch تسالى ليا هنا هكا. عندي واحد اخر ما عرفتش فين درتو، والله ما نعرف. المهم هنا نشوف غادي نجيب، خليهم ربي خليهم. المحساده. المهم غادي نحبس، غنجيب نقطع ونكمل معكم. ها نتوما هذه حليتها، voilà، شوفوا تبارك الله عاود الشبيبيكيه قداش، ما شاء الله تبارك الرحمن. نتمنى يا ربي في ال transport توصل كما هي. انا déjà دقتها هذه، راه كنت تقاسمتها معكم في هذاك الفيديو نتاع ديك النهار. تبارك الله ما شاء الله. ها نتوما، ها نتوما تبارك الله. شكرا لاختي العزيزة على la commande. وديك الساعة كما قلت لكم، اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا في الخاص، نعطي لكم النمرة ديال السيده. مهم وتعرفوا الامور شنو كاينه. المهم دوزو عندي الخاص ومرحبا واهلا وسهلا. راها كدير تبارك الله كل شيء، اي حاجة بغيتوها راها كديرها. حلويات غيتا، الله يعطيها الصحة اختي غيتا. بلاتي، هكا هكا نسدها وغادي نعاود ليها سكوتش. عاد نشوف على الله مول l'agence تكون عنده عاود يعاودوا ليهم. هنايا سلو ما بغيتش نحلو حيت vraiment ما بقى لياش السكوتش، فهمتوا؟ نتمنى يكون باين. تبارك الله مقوت على حقه وطريقه تبارك الله. هذا كيلو هنايا، وهادو كلهم فيهم كيلو كيلو. تبارك الله دارت une commande كبيرة ما شاء الله تبارك الرحمن. ها هما بالجبيبينات ديالهم بكل شيء. وسويكه هو خديتو ليها حتى هو، درت لها رزيقه هنايا. الله يجعل ان شاء الله ربي ومتعالى تتصرف عليه بالخير وبالتيسير يا ربي، ووصلوا لينا كما بغينا. وهادو ضمن الاستعدادات ديال رمضان. انا نقلب الكاميرا ونكملوا la vidéo ديالنا. ها انتم يا المتتبعين ديالي، كما شفتوا، شوفوا الكواليس. شوفوا اختي، والله تنوريهم لكم. ها عيني جنتم هنا، شوف اختي الكواليس، شوف شوفوا مع تبارك الله هاد الشتا اللي عطى سيدي ربي سبحانه وتعالى، الله يرحمنا برحمته الواسعه. ما شاء الله تبارك الرحمن. اختي الحوايج هنا، لان vraiment شكون اللي بحالي حتى نتوما البنات، والله العظيم كنحطوا هكا الحوايج وكنعمروا الماكينه. شوف انا قريبه الماكينه، نبقى ندفعها برجلي هكا، نبقى ندير لها هكا اختي هكا، نبقى نمشي فيها الحوايج اختي باش يتصبنوا، وما كنلقاوش فين نشرو. راكم عارفين، واخا طلعوا دابا للسطح يفزقوا. كنت كنشرهم الهيهات مهم دابا عاوتاني هنا. المهم خليوها هكاك وصافي، هذا ما كان. الله يجعل ربي اللهم تعالى ان شاء الله مولانا يرحمنا برحمته الواسعة يا ربي. غادي نكمل معكم ان شاء الله هاد التستيفه ديال اختي العزيزة الكبيده ديالي، ربي يخليها ليا، وكنشكرها بزاف على الثقه، وكنشكر المتتبعات ديالي على الثقة اللي كيديروا فيا. الحمد لله انا عندي متتبعات اللي كيتعاملوا معايا بزاف وماشي اول مره، والحمد لله، ودائما المصداقية ودائما الشفافيه، الحمد لله والشكر لله. وكنشكرهم اي وحده اي وحده، الحمد لله قضيت معاها الغرض كيعجبها الحال وكتقول لي اختي اسمر شوفي، واخا نديروا لك اللي ما درنا لك على تمارتك وانك كتعطينا وقت. سمحوا لي راني غير كنستف. وكتعطينا وقت وكتعنينينا الى قلنا لك شي حاجة كت استغفرت الله، الا قلنا لك شي حاجة كتاخذيها بعين الاعتبار وكتمشي وتجي عليها وكديري لنا الحاجة المزيانه، وعمرك ما رفضتي لينا شي طلب. الحمد لله انا اقل ما يمكن انني ندير للمتتبعات ديالي، سواء داخل المغرب او خارج المغرب، ولو تكون شي متتبعه ديالي غير في كازا ولا في طنجه ولا في اكادير ولا في مراكش ولا في الرباط ولا في سلا ولا فين ما كانت، وتكون باغية شي service اللي نقدر انايا يعني le rendre، نقدر زعما شكون نقولوا ت rendre ليا واحد le service، زعما ديري ليا داك le service. المهم مع اختكم قارية في la mission، راكم تما مع قارية بحال خوفيسينا، قارية مع les Européens، voilà هذا هو اللي كاين. نقدر انني نديرها واحد الواجب او ندير معاها واحد الواجب، فهذا اقل ما يمكن انني نديرو، لان حتى نتوما فضلكم علينا كثير متتبعات ديالنا. وراني قلتها لاختي العزيزه، ما نقولش سميتها، راكم عارفين القواصه والحضايه وصحاب، راكم عارفين اللقطات. قالت مسكينه، قلت لها شوفي اقل ما يمكن. فمهم انا كنقول لها شوفي، خلصت سلعتها، الله يعطيها، الله يخلفها ليها مثنيه مثلثه. قلت لها رزقك هذاك، انا ما خسرت عليك حتى شي حاجه. ومسكينه ولو هكا كتقولي لا اختي اسماء مشيتي وجيتي والطريق وهذا. قلت لها حنا ما بيناتناش، نتوما اقل ما يمكن انني انا نردو المتتبعه ديالي. هو بحال هاد الحوايج، هو ان شي اخت ولا صديقه ديالي ولا متتبعه تكون مشهيه شي حاجة في المغرب وانني نقدر ما غنخسر عليك حتى حاجه، نخسر عليك انا. قال لك ما لقى باش يدير شي خير ولا شي حاجة كيديرو بدراعو. انا نديرو بدراعي، نمشي ونتسخر لك ونوريك وتعزلي وتشوفي اللي حب خاطرك ونديرها لك في transport وحتى توصل عندك سالمه غانمه ان شاء الله باذن الله، وتاكليها بالصحة والسلامة وبالرزيق وبطولة العمر. والله يسر لكل واحد، واللي ما عندوش الله يعطيه، ويا ربي ترزق كل واحد، ويا ربي ترزق كل واحد، ويا ربي ترزق كل واحد، اللهم امين. ربي خلق وفرق في الارزاق وكلها وشنو كتب لي الله، وخصنا نحمدوا الله على النعمة اللي عطينا سيدي ربي. اللهم لك الحمد، نحمدو على القليل ونحمدو على الكثير. والانسان من يطغى عليه نفسه، يشوف اللي قل منه، ما يشوفش اللي اكثر منه. voilà، انا هذه دائما، هذا مبدا عندي، ودائما كنمشي بهذه القضيه. انا من كيبغي يسخن عليا راسي وكنبغي نفرعن ولا كنبغي نتصر، كنشوف الناس اللي ربما ما عندهمش شي حوايج اللي يمكن انا عندي وكيتمناوهم انهم يكونوا عندهم، وكيبرد لي راسي عاوتاني السعديه، ما كيبقاش راسي زاند عليا، صافي عاوتاني وكيبرد لي راسي وكنقول حمدتك يا ربي وشكرتك. et voilà، هذا هو الفيديو بصوت مو دجاجه. هذا هو الفيديو ديالي، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر باذن الله، وربي يحفظكم وتشجيعاتكم. واللي بغات شي حاجة البنات في الخياطة او الطرز او الخيط المعلم او اي حاجه، تنبات، المثلول، اي حاجه، تاخذ النمرة ديالي وتواصل معايا، ومرحبا والف مرحبا. ونتمنى ان شاء الله المتتبعات ديالي يعجبوهم حويجاتهم ان شاء الله. دابا نتشاركوا معكم، راه قريبين يوجدوا. هادشي علاش الا شفتوني غبت وما كنتش انا، راه وليت الاكثرية كنعمر. راه déjà قلت لكم دعيو معايا ربي يستر لي الامور يا ربي ونمشي في هذا الطريق، ونتمنى تشجيعاتكم. شريو مني البنات، شريو مني، شريو مني، قولي لازم راه خدمي على راسك وخدمي على وليداتك ان شاء الله يا ربي. نبعد على هاد سميتو، نخلي ديك الساعة هاد اللايفات وهذا ما نديرو به، نبقى ديك الساعة نتشارك معكم الحويجات وراكم عارفين، وهذا هو اللي كاين. والهلا خطاكم عليا وربي يحفظكم، وسمحوا لي صورت معكم في حق غير بالكيطمه، عرفتي راه كيما دخلت باقا بكيطمتي حتى اللي ان شاء الله يا ربي، وراكم عارفين نضربها بشي ها ونضربها بنعسه ان شاء الله. ان البرد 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 البرد، راكم عارفين الانسان ما كيقدرش يبدل حوايجو ولا يحيدهم ابدا. ف كي قلت لكم كي دخلت، والله الا قلت علاش لا، جاتني الفكرة هكذا ننفعوا الناس ديالنا اللي ربما اللي ما عندهمش اللي يتسخر ليهم، وننفع صحاباتنا وخواتاتنا. وكاين اللي ما كتبغيش دير ولا، mais هذه حاجة انا كنضمنها لكم، وراه حتى انا راني واخده منهم، و déjà خداو الناس ذاقوا وعجبهم، و déjà ذوقت ناس وعجباتهم تبارك الله ما شاء الله. الله يعطيك الصحة غيتا، والله يعطيك صحيحتك، وربي ينور طريقك ويستر لك امورك. وشوف، ورحم الله من عمل عملا فاتقنه. هذا هو اللي كاين، الانسان يدير النية والصفا وشوف، وهذا الشيء هو اللي كيطول، والمعقول هذا هو اللي كتحب. خرجت لي القصه، وهذا هو اللي كيطول العشرة وكيطول، والحمد لله، ويكون الصدق ويكون المعقول ويكون نيشان نيشان، اغارس اغارس، والحمد لله والشكر لله. يلا ما نزيدش نطول عليكم la vidéo ديالي. احبكم في الله. نمرتي ما كنبغيش نحطها، راكم عارفين راه دائما ديك النهار راكم شفتوا وحده عيطات ليا جلست كتسبني وكتعايرني وما خلاتش لي، راكم عارفين ديك اللي من طرف دوك الحلاقم، الله يعطيهم فين يخيدوا يا ربي امين. اي واحد كيبغي لينا الضرر، انا كنقولها، اي واحد بغى ليا الضرر او اي واحد بغى يتعدى عليا او اي واحد بغى كما كنقولوا يحك بيا الارض ولا يحك لي خنافر البلاد، فغنقول لهم حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. وهذاك النهار مازال ما خلقش، مازال ما خلقش، لان انا ما كنظلم حتى شي واحد وما كنجبد حتى شي واحد. فانا لا نقز عليا شي واحد، دائما كنقول لا نقز عليا شي واحد كنجاوب، mais انا الحمد لله كنجاوب باحترام وما كنسبش الوالدين وما كنعايرش وما كنضربش في الاعراض. هذا هو اللي كاين، وراكم تما عواشركم مبروكه. الى فيديو قادم ان شاء الله. تشجيعاتكم، لايكاتكم، اللي ما abonné ش يت abonna، التعاليق ديالكم البنات، شجعونا على المحتوى الزوين. الله يعطيكم الخير، احبكم في الله. الله يعطينا ويعطيكم من فضله ويعطيكم حتى يغنيكم ويغنيكم على البشر يا ربي امين. بقية نشوف نقول لكم المكانة حبسات، ويلي، ولكن سحبنا راه فيها 9 الله 9 وقسم. مكانه حبسات. شوف هي مكانتي خسرات. هذه اغنية ديال واحد قال حميد الزاهر، ربي هاد الاغنية مكانتي حبسات. شوف هي المعلم، ما عرفتش هذه وقيله اغنية كانت قديمة ديال حميد الزاهر وقيله مسكين. Et voilà، هذا هو اللي كاين. مسخينه يا لاله، مسخينه بالجمعيه. اختي شوفي تبارك الله، شوفي اختي شوفي، لا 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 لا، ما كناش تقري اختي وهزيتو. ايوا هذا اللي كاين. عرفتي والله اختي تنختمها بشي شكلاطه لهلا حوجكم. موتو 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 موتو. بسم الله، الحمد لله الذي رزقني اياه من غير حول ولا قوه. المهم يلا البنات نتبنن بهاد الشكلاطه، وكنحبكم وكنموت عليكم. حتى الفيديو اخر ان شاء الله، مع السلامه، في امان الله.